جسمك زايد قوي بقاله فترة، حاولي تخسي شوية، هتبقي جميلة قوي وهحبك أكتر. والله يا بنت الموضوع مش صعب، هو بس تظبطي أكلك وتخفي سكريات مع شوية جيم، هتبقي فورتيكا. أنا كده كده بحبك في كل حالاتك. انا عارفه ان وزني زاد حبتين، بس والله ما بايدي، ومش قصه اكل خالص. انا العلاج اللي باخده بس فيه كورتيزون، بس هحاول. حاضر، ممكن انزل الجيم تاني وباذن الله هظبط الدنيا دي. أنا كمان والله عاوز أشوفك، بس مش حابك تشوفيني كده. كده اللي هو ايه يعني؟ مش بقولك يا بنت الكام يوم بتوع التربية العسكرية دول والوقفة في الشمس خلونا اسمر قوي، تحس إني اتصبغت. وايه المشكله لما اشوفك كده؟ انت حلو في كل حالاتك، وبحبك حتى لو فيك ايه. لا لا، بس أنا مش حابب نفسي كده، كام يوم بس كده ونتقابل، عشان انت كمان وحشاني. على فكرة انت ممكن تشيلي الحسنة اللي فوق شفايفك دي بالليزر. بس هي مش مضايقاني يعني. يا شيخة، يعني محدش من صحابك بيتريق عليها؟ اللي يتريق يتريق. هي مش عاجباك؟ هي كبيرة شوية، لو اتشالت هتبقي قمر قوي وهحبك اكتر. طيب، هحاول اشوف موضوع الليزر ده. شعري ابتدى يخف، الموضوع ده خانيني جدا. ما ده طبيعي يحصل، مش ده وراثة في عيلتكم يا ابني. يعني انت نظرتك ليا مش هتتغير لو قرعت خالص؟ ده انت كنت دايما بتقوليلي انك مش بتحب الراجل الأقرع. كنت قبل ما احبك، وبعدين دي حاجة مش بإيدك، إلا لو انت حابب شكلك بشكل معين. يا سيدي بأزرع شعر، لكن أنا شايفاك بقلبي وبحبك في كل حالتك. فكرت قبل كده تعملي تقويم في اسنانك؟ مش حابة أعمله لأنه بيقعد فترة طويلة، وكمان سناني مش في الضياع قوي يعني. بس لو عملت تقويم مع هوليود سمايل كده هتبقي ولا نجوم السينما، وبرضه انا بحبك في كل حالاتك. هو انت ليه صوتك رفيع؟ هو انت ليه ظهرك مش مفرود؟ انا بعشقك وبحبك في كل حالاتك. الحبوب اللي في وشك دي كترت قوي. شفتي مثلا شعر ياسمين صبري؟ انا نفسي يبقى شعرك زيها. والله بحبك في كل حالاتك. هو انت كل شهر في نفس الميعاد تطلع هرموناتك عليا؟ انا بصراحه ما تخيلتش ان فتاة احلامي تكون عندها كم العقد النفسيه دي، بس انا بحبك في كل حالاتك. صوابعك شكلها عامل ليه كده؟ رجلك رفيعه قوي من تحت. بقولك بحبك في كل حالاتك. لا، انت محبتنيش. الحب المشروط ده مسموش حب. مفيش حاجة اسمها لو عملت كذا هحبك اكتر. الحب مفهوش اكتر ولا اقل. اللي بيحب بجد بيقبل اللي بيحبه زي ما هو، بكل